أنا زوجة ميران أصلان، وهلأ آزاد واقف عم يستناكي برا. أنت شو سويتي يا ريان؟ آزاد الحقير خطف لريان، أنا متأكد بيكون جبرة بشي طريقة لحتى أخذها. ريان! ريان! خلص! زهرة الثالوث. ريان ما بتتركني أبداً، ما بتتركني، ما بتروح. يومياً بعد الأخبار على LBCI.